شريتي، الله يكثر خيرك. ايوا 14 فيفري تيقولوا له الناس عيد الحب، ولا المهم اليوم العالمي للحب، ولا كيما بغيتو تسميوه. كل عام كيجي كيلقاني وحيد باختيار بطبيعة الحال. كنجي كنقول لكم الماكلة الحب لا داكشي، ولكن راه ما كتفهموش شنو كنبغي نقول. فالحب واحد الحاجة اللي عاديه، ف bien sûr غادي تبغيو والديكم، تبغيو خوتكم، تبغيو صحابكم. فالمهم الحب واحد الحاجة اللي عاديه، شي حاجة اللي مزيانه اللي خصها تكون. غير هو راكم عارفين علاش كنهضر على داك الحب الرومانسي. ولكن ملي كنقول لكم الماكلة الحب لا، كنعني بان اول حاجة خصك تركز على انك بعدا تكبر، انك توجد، انك تكون هذا، عاد تشوف الحب، فهمتي؟ ديما ركز على الاساسيات عاد سير الكماليات. وبغيت نوجه رسالة لذوك الدراري اللي كيخرجوا مع صحاباتهم، ولا دوك الدريات اللي كيخرجوا مع صحابهم وكيشريو لهم كادوات وداك الشيء، وانتم ما شارين لوالديكم ولا خوتكم والو. مع الاسف الصراحة الا كان شي واحد غادي يستاهل شي cadeau ولا شي حاجة بدرجة اولى فهم الوالدين ديالك بطبيعة الحال. عاد درجه ثانية الا كنتي مزوج ولا شي حاجة وفي شريك الحياة ديالك، وعاد الاخوة ديالك والاصدقاء وداك الشيء تا هما كيستاهلوا كادوات. وماشي غير اليوم، صراحة اليوم غير بنادم كيختاروا، فعلى طول العام بنادم ما فيها باس انك تكون راجع شي مرة مثلا من la salle، راجع من الدار، راجع من القرايه، راجع من هادي، دوزي من شي حانوت واخا تشري شي بيمو ديال درهم، تجي تقولي لماما كاوش هذا وتفكرت وجبتولك، غادي يعني لهم بزاف. كيهمش القيمة ديال داكشي اللي عطيتيهم، بالاخص الا كنتي مازال انت كتقرا ولا كنتي مازال خدام يلا بادي ولا شي حاجة. فالمهم le geste qui compte كما كنقولوا، فهمتي؟ المهم هو انك تفكرتيهم، راه هذا غادي يفرحهم بزاف. الناس كاع اللي ماتوا لهم والديهم ولا شي حاجة ولا هذا، ممكن انك كاع تشد واحد 100 ريال تشري بها شي حاجة تصدقها، ولا المهم تصدق شي حاجة عليهم. فكاينين بزاف ديال les gestes، بزاف ديال les gestes اللي كيعبروا على الحب، وماشي بالضرورة انك تعطي شي حاجة غير مثلا، فهمتي؟ تجي تقدر مثلا واخا عندنا هنا في المغرب انك تقول لماماك ولا تقول لباباك كنبغيك، مع الاسف حيت هكا تربينا. ولكن ممكن تجي، فهمتي، تبوس له راسو ولا تبوس له يدو ولا تبوس ليها، ولا المهم لماماك ولا لباباك ولا تبوسي له يدو ولا تجلسي معاهم، شي اللي بسيط. المهم هادي انا طلقت كاميرا وبديت كنهضر. دابا انا جيت دايرة 10، وقسم داير معاهم انا 10، غتكون هبه كتسنى نمشيو نخرجوا نشوف. ولكن المهم بعدا قبل داكشي ال enveloppe ها هي، فكانت عندي 12000 درهم وزدت واحد 8000 درهم، ها هي هكذا، ونديروها لماما في الالعوبه وغنعطيوها ليها. ما انا ماشي الناس زعما اللي كيشريو الكادوات ولا شي حاجة، فعلاش غادي نشري ال cadeau؟ فاللي كنت مثلا عارف شي واحد محتاج شي حاجة غادي ناخذها له، ما كنتش عارفو محتاج شي حاجة ما كاينش لاش ناخذها له. كما قلت لكم ممكن ان نخسر هذيك في واحد l'expérience، حيت اي حاجة شريتها لشي واحد، فهمتي، كتفقد القيمة ديالها ولا شي حاجة. المهم ولكن l'expérience في الوقع ديالها على النفسية ديالك فكتكون اعلى واكبر. ولي donc بالنسبة للناس اللي تيحيروا في كادوات، ممكن انكم ديروا شي تجربه جديدة ولا المهم، فهمتي، تخرجوا غير شي قهيوه، ديروا شي، المهم ديروا شي activité مع فهذا من الحوايج اللي تيكون افضل من الحاجة اللي matérielle. وقيلا ما عمري ما عمركم شفتوني كنهضر معكم بهاد الصرامه هادي وبهاد العقلانية هادي. علاش؟ حيت مع الاسف داكشي اللي كيبغي فيسبوك وتيك توك فهو التفاهة، داكشي علاش كندير التفاهة بكل بساطه. نمشيو. صافي بوني. بغيت شي حاجة خفيفه، بغيت ناكل، قلت لي شوف لي شي salade. هاي شفت هاد ال salade ديال fruits de mer. دابا وقيلا جا الجوع، قالت لك. لا. انا كنت بغيت نشبع، شنو لا؟ تسحبني واش زعما غيكون كروفيت داك الحمار royal، داك الكبير وداك. gambas. لا لا، salade هادي entrée. انا خديت خلاص salade César، ماما هي salade راه زوينه، راه salade entrée هي صوت، ولكن حنا راه درنا entrée. عقلتي فاش كنت تتحفظ لي بالفرماج؟ انا وماما راه نمشيو نضربو ضروري، كاينه ولا ما كايناش؟ صافي هي راه عارف. à l'entrée. انا وياه عندنا نفس الميولات. ما قلت لك انا شبعانه. المعدة. قلت لك انا شبعانه، ما بغيتش تحط لها هذا وهي تقول لك، قلت لك واقيلا الاختيار ديالي ما هوش. المهم هي راه le riz. le riz، هاد le riz لحم شوي ضروري. اوب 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 اوب. الله يخلف لي. حسبي لينا شحال تما. اوه. اصحابنا غتشدوا ما تعرفوا. وتقدم لي هادي. شريتي، الله يكثر خيرك، شريتي ورده ب2 المليون. ايوا هو هذا نص كيلو خديت كفته هادي. باش نساليو الليلة. هبه ال cadeau ديالها تعطي لها هبه وهي غتعطيني ال cadeau. قال لي قال لها. با كان تيقول لها راه هاد الولاد تيقول لي عندك. هاد الولاد عندك بنتي، واخا يكون عندك كبير ديال الفلوس راه ما يكفيكش. تيكونسوميو. وكان ايوب بغى يمشي لكوريا، طيارة 2 المليون و10 ايام voyage organisé. بقيت كنشكي على الوالد مسكين داك الشيء. قال لي بنتي شوفي مع مات المرحوم وداك الشيء، وتم قال لي شوفي يا بنتي عطية يمشي، واخا يكون عندك كبير ديال الفلوس يتقاضى، طيعي ولادك لا تكوني مسخوطه. ولكن الحمد لله والشكر لله كلهم. اولا ايوب من خدام وداك الشيء، الله يرضي عليه، باش بديت الدار وباش انايا سميتو هادي، وخلص على صابر، خلص على اختو، ودابا جات النوبة ديال صابر. ملي تجي فيك النوبة كتودي. دابا صابر النوبة ديالو تا هو تيكمل عاوتاني هو خو الدار، ايوا عاوتاني هو مكلف بيا انايا. هاجر عاوتاني مسكينه واخا تما كاينات عاوتاني عليا، لا مشيت ما كتخلي لي حتى شي حاجه، ومن كتجي حتى هي تتعطيني. ايوا الله يخلف عليهم كاملين. المهم. المهم هاد السيدة طلق لها الكاميرا. المهم خليني نعبر. كنت كنطلب واحد الطلب وربي تنقول الله يعوضني خير في وليداتي، والله يعوضهم هما خير في الاب ديالهم اللي ضاع، وربي حقق لي هذه الامنيه. شكرا، انا غادي. وانا.